السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكم؟ إن شاء الله مبسوطين. الله يحميكم ويحمينا، قولوا آمين. رجعت لكم بحلقة جديدة على شغلة طيبة كتير مريشة السجق. شغلة سريعة كتير وفظيعة بدها تكون إن شاء الله وتعجبكم. تدعوا لي بسم الله وصلوا على النبي. فبدنا ربع كيلو لحمة مفرومة، بدنا معلقتين كبار بهارات سجق، معلقتين كبار ثوم مهروس، معلقتين كبار دبس فليفلة، معلقة كبيرة زيت، نص معلقة صغيرة ملح، ونص معلقة صغيرة فلفل. هاي هي. اللي ما عنده بهارات سجق بالسوق انا بقول لكم بسفل الصفحه تاع الفيديو بتلاقوا شلون تساووا بهارات السجق، كثير سهله ما بدها شيء. هلا على بركه الله، هلا بنخلطهم كلهم مع بعضهم. هلا شو بساوي؟ بلفق الاصابيع وبحطها بالفريزر حتى تجمد، بعدين بستخدمها امتى ما بدي. هيك تطلع معنا. ناخذ منهم ونساوي فيهم صمريشات السجق، يا بتحطون على الغاز شويه يا بتحطون مايكرويف شي دقيقه زمان، بعدين بنحطهم بالصمريش السمون. صاروا هيك حلوين طيبين. هلا بناخذهم نحطهم بالخبز الصمون اللي قلت لكم عليه. بحط هلا بنخلى الخيار شرحات، من شايفين قسمته. هلا شرحات بندوره سخانه حتى تتأمر الخبزه. هلا بنقيمها وريحه حلوه كثير. شايفين ما احلاها؟ سجق عالمي. ان شاء الله جربوا ببيتكم تعجبكم، ولا تنسوا من الشير واللايك والسبسكرايب والدعاء. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.